أخرى. هذه المرة سيحدثنا فيها زميل آخر من شعبة الدراسات الإسلامية، وهو فضيلة الأستاذ سعد الرحمن العذراوي، بعنوان حجاجية ركب الحاج على السلطة السياسية في بناء مفهوم الأمة. لأن ركب الحاج كما تعلمون من خلال الوظائف الأساسية التي كان يقوم بها كان يسعى دائما إلى تجسير الروابط بين المشرق والمغرب في إطار مفهوم أساسي مفهوم الأمة الإسلامية. فليتفضل مشكورا أستاذ محمد العذراوي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الأمين. شكرا للأستاذ الدكتور فقيه الدايسي على تقديمه. عنواني كما سمعتم حجاجية ركب الحاج على السلطة السياسية في بناء مفهوم الأمة. سأحاول بحول الله عز وجل أن أقاربه يعني من الناحية الحضارية والأبعاد الثقافية لما يمكن أن نستنبطه من دلالات في مفهوم ركب الحاج. أود في البداية أن أشكر فرقة الدراسات والأبحاث في العلاقات المغربية المشرقية على تناولها موضوع ركب الحاج المغربي بالخصوص والإسلامي عامة، لما فيه من دلالات حضارية قوية ودعوة علمية لإعادة قراءة علاقة الشرق بالشرق في ضوء معطيات تاريخية وواقع سياسي تشكل بعد عصر استعمار البلدان الإسلامية ونشوء الدول الإسلامية المستقلة. ومعها نشأ بحث تاريخي جديد في مفهوم الأمة والعالم الإسلامي وعلاقته بالغرب المستعمر. فتناول تحليل ركب الحاج ليس قضية تاريخية ذات بعد تراثي همه البحث في الوثائق التاريخية والنظر في الواقع التاريخي الذي يمكن استخلاصه منها اجتماعيا وعلميا، وإنما له أبعاده السياسية والحضارية التي ترخي بظلالها على الواقع المعاصر والبحث في إشكالية الحوار والتعارف الحضاري، وأيضا الصراع الحضاري بين الشرق والشرق وبين الشرق والغرب، الحوار بين المسلمين في ذاتهم وبين الإسلام والغرب. يتأسس إخوانا الكرام الحضور مفهوم الأمة في القرآن المجيد على قواعد التوحيد العقدي والتعبدي والقيمي التي تجعل من المؤمنين وحدة عضوية تقوم على التكافل والتراحم والوسطية والخيرية، وحدة أنتجت بين المسلمين شعوبا ودولا من المشاركات والروابط ووسائل التجانس ومقومات العمران والتمدن والحضارة، ما جعل منها أمة بمعنى الكلمة، لكن تحقيقها تاريخيا عرف بمكر التاريخ والسياسة كثيرا من العلل التي أبقت الأمة وحدة اسمية لا وحدة فعلية. فوحدة الأمة تقوم على وحدة عقدية وتعبدية وأخلاقية كما قلت في كل أركان الإسلام وشعائره التي يرفع العمل بها الإنسان إلى القدرة والتمكن من حمل أمانة الاستخلاف. ومن هذه الأركان ركن الحج الذي يعتبر تجسيدا ماديا للوحدة المعنوية في أسمى مظاهرها التنزيلية. فقد يأتي المسلمون من كل أصقاع جغرافية العالم الإسلامي ليؤدوا مناسك الحج في أشهر الحج بعد أن وحدتهم الأركان الأخرى وحققت مقاصد الانتماء للإسلام والتي تنتفي بها عنهم كل فوارق الجنس واللون واللسان وتباين المقامات والأحوال. يأتون ليشهدوا جوامع المنافع المعنوية والمادية التي هي أساس الاجتماع الإنساني. قال سبحانه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقال سبحانه في سورة إبراهيم على ما أظن سورة الحج: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين وركع السجود وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات
على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس والفقير ثم ليقضوا ثفتهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. ثم قال هذه سورة الحج. ثم قال سبحانه الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ومعاني هذه الآيات ومقاصدها تؤكد على الوحدة الشعورية والمادية لأمة الإسلام حتى تكون فعلا لسما كما وصفها الله تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. وقوله تعالى وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. فعلى ضوء هذه المعاني الشرعية والقيم الخلقية تم تكوين الفرد المسلم تكوينا صحيحا منذ فجر الإسلام وبداية ظهوره في مكة المكرمة ثم في تكوين المجتمع الإسلامي الأول في المدينة المنورة وبه بدأ تشكيل الأمة وظهورها ولم يكن لهذا المجتمع الأول ما لم يكن تسميته بثقافة أو حضارة أو عمان بمعانيها المعروفة اليوم لكن الإسلام بما أحدثه من تغيير في عقولهم وأنفسهم وفي أفرادهم ومجتمعهم قد وضع الأسس من ذلك الوقت لانبثاق الحضارة والعمار الإسلامي ولظهور الثقافة الإسلامية فلولا التكون الفاضي في مكة والبناء الاجتماعي في المدينة لما برزت تلك الحضارة السابقة ولا قام ذلك العمان الذي تفيأ الناس ظلاله في دمشق وبغداد والقاهرة والأندلس والقيروان وفاس وقرطبة وخراسان وسمرقند وإسطنبول وغيرها. لكن هذه الحضارة السابقة والعمان الشامخ قد بدأت سيرة التراجع بعد ذلك الانطلاقة عندما افترق القرآن والسلطان. وعلى هذا الافتراق الذي حدث تتأسس حجاجية ركب الحاج على السلطة السياسية أو على السلطان في بناء الأمة على مقومات التوحيد الشرعية والكونية. فمنذ أن فرض الحج والأمة تستجيب للأمر الإلهي بقصد بيت الله الحرام لأجل النسك وبفضل الفتوحات توسعت جغرافية العالم الإسلامي وتعددت بلدانها ونمت حضاراتها فصار الحجاج يفدون من جميعها وكانت الوفود تنتظم في شكل ركب يسمى ركب الحاج ولكل ركب أمير الحاج ومن أهم الركب الإسلامية الركب الفارسي وهو رسمي الركب المراكشي وسيد الماسي الشنقيطي والركب المصري والركب الشامي والذي يتناول أدب الرحلات بالتفصيل المبرز لمكونات الأركاب ووظائفها وأحداثها التاريخية بما فيها من المنافع والمفاسد بما فيها من المقدس والمدنس بما فيها من الاقتصاد والتفاعل التواصلي بين البلدان الإسلامية والحجاز. وركب إخواني الكرام من الناحية اللغوية بسكون الكاف في اللغة أصحاب الإبل في السفر دون الدواب وهو جمع وهم العشرة فما فوقهم وما فوقهم. قال ابن منظور وأرى أن الركب قد يكون للخيل والإبل. قال تعالى وركب أسفل منكم قد يجوز أن يكون ركب خيل وأن يكونوا ركب خيل وأن يكونوا ركب إبل وقد يجوز أن يكون الجيش منهما جميعا. فالركب في الأصل هو راكب الإبل خاصة ثم أصبح ثم اتسع فانطلق على كل فأطلق على كل فأطلق على كل من ركب دابة وبهذا يتناول كل وسائل النقل البرية والبحرية والجوية ولا يمكن أن نقول الركب بفتح الكاف لأنه لا معنى في اللغة آخر لهذا نحذر من فتح الكاف لأنه يدل في اللغة على ما تحت البطن كما جاء في لسان العرب مماثل من الناحية اللغوية. وتحدث عن ركب الحاج رحالة كثر منهم ابن بطوطة ولما استهل شوال من سنة المذكورة هذا ابن بطوطة خرج ركب الحجاز إلى خارج دمشق ونزلوا القرية المعروفة بالكسوة فأخذت في الحركة معهم وكان أمير ركب سيف الدين الجوبان من كبار الأمراء. فقد صار ركب الحاج تقليدا سنويا لدى المسلمين يحتفلون به في المدن والقرى ويودعونه ويتكون ركب من أهل السياسة والعلم والإصلاح والصلاح وغيرهم لتحقيق مقاصد شتى من المقاصد الإيمانية والعلمية والثقافية والتعارفية
والنهضة في الآفاق، ومنها تمثل وحدة الأمة المعنوية القائمة على الشعور بالانتماء إلى أمة واحدة أبوها الله تعالى، إن هذه أمتكم أمة واحدة ولا ربكم فاعبدون. وإذا كان ركب الحج بكل وسائله النقلية لقي عناية واهتماما في القديم والحديث، استطاع من خلاله أن يتحول إلى كتابة تاريخية جسدها أدب ويحلى بفنونه الكتابية والتصويرية في الحكي والقصص، فإنها لم تستطع أن تتحول إلى أدب سياسة يبني وحدة الأمة السياسية التي تعرف كيف تدبر الخلافة بين المسلمين، فتحفظ بيضتهم واتصالهم بعيد عن التمزق والتشاظم الواقع في جسم الأمة بفعل مكر السياسة وإبعادها في شرعيتها ومشروعيتها عن تحقيق الوحدة السياسية الضامنة لتحقيق المصالح الدنيوية والدينية على مقتضى النظر الشرعي. إن ركب الحاج الذي يقصد الحرمين من جميع بقاع العالم الإسلامي ليس قضية دينية بسيطة من الأمة فاضتها أعراف اجتماعية أو اقتصادية، إنه رمز حجازي برهاني متجه نحو السلطة السياسية لتقرأ قراءة علمية للدفاع عن كون الأمة واحدة تعبد إلها واحد وتتجه وجهة واحدة كاشفة لوحدانية الخالق ووحدة المخلوقين. والمقصود بحجاجية ركب الحاج كونه رسالة ضمنية إقناعية مؤثرة معبرة عن نقل الأمة من واقع الفاقة السياسية إلى واقع الوحدة السياسية المطلوبة شرعا وعقلا. الحجاج عمل عقلي يرتبط بمجال التواصل وتبادل الخطاب قادم على الاستدلال بالحجة والبرهان لإقناع الآخرين برؤية معينة أو موقف معين تجاه قضية من قضايا الحياة. وهو هنا في ركب الحاج رسالة ضمنية مجتمعية مستمدة من الشرع للدلالة على أن الفرق بين مكونات الأمة من البلدان والأقطار أمر مرفوض شرعا ولا يقبل منطق الواقع السياسي والمنطق العقلي، فهو سنة كونية تدل بالاعتبار والتعليل على أن هناك خلل في الأمة يتوجب حله، وقد يكون هذا الخلل مبينا في نظر جمال الدين الأفغاني فيما يخص معرفة أسباب أخذ الأمة في التراجع ومنه افتراق القرآن والسلطان الذي سبق ذكره، أو افتراق السلطة السياسية عن السلطة العلمية، أو افتراق الرتبة العلمية عن رتبة الخلافة. يقول واختم هذا النص: عند انفصال الرتبة العلمية عن رتبة الخلافة وقتما قنع الخلفاء العباسيون باسم الخلافة دون أن يحوز شرف العلم والتفقه في الدين والاجتهاد، فبأصوله وفروعه كما كان راشدون رضي الله عنهم كثرت بذلك المذاهب وتشعب الخلاف من بداية القرن الثالث من الهجرة على حد لم يسبق له مثيل في دين من الأديان. ثم انثلمت وحدة الخلافة فانقسمت إلى أقسام خلافة: عباسية في بغداد، وفاطمة في مصر والمغرب، وأموية في أطراف الأندلس. تفارقت بهذا كلمة الأمة يعني انشقت عصاها وانحطت رتبة الخلافة إلى وظيفة الملك، فسقطت هيبتها من النفوس وخرج طلاب الملك والسلطان يذهبون إليه من وسائل القوة والشوكة ولا يرعون جانب الخلاف. وزاد الخلاف شدة وتقطعت الوشائج بينهم بظهور جنكيز خان وأولاده وتيمورلك وأحفاده وإيقاعا بالمسلمين قتلا وإذلالا حتى أذهلهم عن أنفسهم، فتفارق الشمل بالكلية وانفصلت عروات الالتئام بين الملوك والعظماء والعلماء جميعا. على كل حال نفس الكلام يؤكده خير الدين التونسي في كتابه بقوله التونسي بقوله: ثم إن الدولة الإسلامية خلت في التراجع لما انقسمت إلى دول ثلاث: دولة العباسية بالمشرق، ودولة فاطمة بمصر وفاكهة، ودولة الأمويين بالأندلس. ثم تكاثرت الحروب الداخلية، وإن كان هذا وجهه في سياق لكي يمدح آل عثمان ويبين كيف جمعوا، ولكن التاريخ استمر لتكون هناك عوامل استقلالية من منطلق داخل كالحركة الوهابية أو من منطلق خارج تأسيس للقوم العربية. ففي هذا السياق الحضاري من التفرقة والتشتت بين السلطة العلمية والسلطة السياسية يأخذ تحليل ركب الحاج أبعادا تاريخية وواقعية في بناء مفهوم الأمة على مقتضى الاجتهاد الشرعي في تأسيس قواعد التمكن الحضاري. فوحدة الإعداد للركب ووحدة المكان المزار الذي تهواه أفئدة المسلمين تنقص الوحدة السياسية للأمة التي هي أمر اجتهادي في بناء التاريخ.
الواقع التاريخي أكبر والنزاعات السياسية أعمق وأوسع. ألا يمكن أن يكون النسق الإيماني الذي يستنبط ركب الحاج الإسلامي من ضاء الدعوة نسقا حجاجيا ونظرا واقعيا استدلاليا على ضرورة أن تتحسس السلطة السياسية سبل التغيير في أفق تحقيق مفهوم الأمة القرآني؟ فما الفائدة أن نقف عند قضايا التعارف والتبادل الثقافي بين المشرق والمغرب وتحليل الظواهر التاريخية التي أبرزها حاله المؤرخون في حديثهم عن نقب الحاج إن لم تستنبط منه العبر والدلالات؟ فقراءة التاريخ من أجل التاريخ يبقى كأخذ الماء من الماء. قد تكون هذه القراءة المعرفة التي قدمتها تتخلل فراغات وتاريخية تاريخية لكشف عن حجاجة ركب الحج على السلطة السياسية، لكن فيها استدلال قوي على أن الأمة هي الأصل وما بعده من مقتضيات الفعل السياسي هي فروع تتطلب اجتهادا حضاريا. وشكرا، السلام عليكم.